مع اب وليد الركراكي بعد المقابلة والتاهل التاريخي ضد البرتغال والتاهل لنصف النهاية. ففي اول خروج اعلامي ديالو فهو غادي يهضرنا على هذه الفرحة ديالو وكيقول باننا دابا خصنا نشوفوا مع الفروج الفرنسي شنو غادي نديروا معاه، وبان المغاربة يديروا النية والحلم قريب عند الله عز وجل، وان شاء الله غادي نجيبوا الكاس. كيف عشتي الاجواء ديال المقابلة؟ بطبيعة الحال فمن خلال التوقع ديالك فانتينا قلتي باننا ان شاء الله غادي نفوزوا ب1-0، والنتيجة كانت 1-0، وكنتي كتمنى اننا نتلاقاو بالمنتخب الفرنسي، والان ها هي جات باش نتلاقاو مع المنتخب الفرنسي. يعني داكشي صراحة بصح إن اليوم رحنا فزنا على البرتغال ب1-0، وكنستناو يعني الفروج نشرملوه من دابا، نوجدوه باش نتلاقاو مع نهار الثلاث، باش حتى هو نشردوه شويوه. mais خصنا الملاعبيه ديالنا المنتخب يكون في المستوى، يعني يوجد راسو. وكنطلب من وليد يعمل حل لهاد اللعبة اللي جاية نهار الثلاث، يعني خصنا وليد يفوز معاود مع les Français واخا ب1-0، خصنا يعني غير ندوزو. وانا راني فرحان، والمغرب كامل فرحان، والعرب كاملين فرحانين، والحمد لله. وعاش محمد السادس وعاش المغاربة، والسلام عليكم ورحمة الله. بالنسبة للوليد يعني فرح اكثر من 400 مليون اليوم، يمكن يعني مجموعة ديال العواصم الدول العربية خرجوا، الافارقة وكذلك المغرب. شفنا الاحتفالات هنا بمدينة تطوان، شفنا الخاصة كيفاش كانت كاينه، داك الشيء جميل ورائع جدا. يعني وليد مازال غادي يفرح يعني المغاربة والدول العرب، مازال غادي يفرحهم، مازال حنا غادي نقدم، ما ولاش الا ورا غنزيدو نقدم ان شاء الله الى الكاس، لابد يعاوننا ربي غنجيبو الكاس، وعلاش لا، ما هي الكره. وليد راه كيخطط، يعني كيعرف اش كيعمل، والله يعاونو هو والملاعبيه نتاعو. اليوم تابعتي حتى الماتش ديال فرنسا وانجلترا، كيف جاك الماتش ديال المغرب مع البرتغال، وكيفاش جاك الماتش ديال انجلترا مع فرنسا؟ شكون احسن، شكون الايقاع اللي كان اكثر، شكون كان فيه التنافس اكثر؟ الماتش ديالنا، الماتش المغربي هو اللي داز احسن انجلترا وفرنسا، يعني فيه تفاهمات، يعني كنشوفوا يعني اللعب. اما فرنسا والانجليز هكا يجريو، يعني ماتش ماشي في الموضع ديالو اللي كنشوف انا. ونتمناو حنايا غادي نلعبوا مع فرنسا وغادي نعلموها تلعب. انت متشوق كثير لهذه المقابلة هذه، دائما كنت كتقول لي بانني كنتمنى اننا نلعبوا مع فرنسا، وهي جات الوجبة باش نلعبوا مع فرنسا. ومن بين محاسن الصدف ان مورا الماتش مباشرة غادي تطلع لفرنسا، يعني غادي نهزموا فرنسا وغادي تطلع تسافر لفرنسا ان شاء الله. داكشي اللي كان انا كنت كنتمنى، يعني المغرب وليد يجي مع فرنسا، وهو اللي تمنيته انا هو الحق، يعني غادي يلعب مع فرنسا وغادي يفوزوا على فرنسا وغادي ندخلوا في الكاس. وهادشي اللي كيتمناوه المغاربة وكيتمناه الدول العربية، الناس كاع اللي كتساند المنتخب الوطني المغربي، وحتى كريستيانو رونالدو فهو خرج كيبكي واعترف قال بان المغاربة كانوا متفوقين علينا وحكموا الخطة اللي عطاها لهم المدرب ديالهم واستطاعوا انهم يهزمونا. اللي كنشوف انايا مازال غادي نبكيو قبول اخرين، غادي نبكيوهم، حنا غنبكيوهم كاملين، الا ال finale غنبكيوهم عاود، ما كاين غير البكي. دابا وليد عنده ثلاثة ديال الضحايا، ثلاثة ديال المدربين اللي قالوهم الاتحادات ديالو. اتحاد اسبانيا عمل الاقالة للمدرب ديالو، البرتغال اليوم هو غادي يمشي في حاله، وبلجيكا حتى هو داروا له الاقالة. اللي كنشوف انا البرتغال ما عرفتش انا واش دوش ولا ما دوش، ولا مشى هيداك بلا تدويش. يعني كما كتشوف البرتغال كما كتشوف فرنسا، يعني كما درنا البرتغال غنديروا فرنسا، واللي يجي من بعد فرنسا مرحبا به. ديدي ديشان يعني المدرب المنتخب الفرنسي، يعني دا معاهم كاس العالم 2018 ودوز معاهم مده، النهاية ديالو غادي تكون على يد وليد الركراكي ان شاء الله. وعلاش لا، علاش لا، يعني يمكن يكون ان وليد باقي عاد un jeune، بنادم باقي صغير، وهذاك راه هو c'est un vieux، راجل كبير. la tactique نتاعو ça va partir، غادي تمشي، ما تبقاش واكله. وليد المقابلة ديال اليوم بين بانه مدرب كبير، يعني دغيا بدل الخطة في deuxième mi-temps، كان لاعب بجوج ديال المدافعين، رجع لاعب بثلاثة، من بعد زاد واحد اربعة، يعني حتى البرتغاليين ما عرفوش حتى الخطة اللي غادي يلعب بها والتكتيك اللي كيبدل فيه. وياك انا قلت لكم قبل ما يبدا الماتش، قلت لكم البارح، قلت لك وليد غادي يعرف ما يدير. وليد دابا لعب première mi-temps وشاف شني كاين، deuxième mi-temps يعني شاف ديك الشيء في الاول ما غاديش مليح وعمل la tactique نتاعو، يعني عمل ديك الشيء في الموضع ديالو. شنو تقول للمغاربه؟ يديروا النيه، يديروا النية ويشربوا l'avocat، يديروا النية ويشربوا l'avocat، ويحيى الملك، والسلام عليكم ورحمة الله. شي رسالة للوليد واللاعبين ديالو بهذا الفوز هذا؟ وليد كنقول له يزيد على العمل ديالو ويتهلا في الملاعبيه ديالو ويوقف معاهم وما يكون غير الخير.